بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في B6 إن شاء الله غادي نشوفوا désigner ou caractériser. désigner يعني كتعين الحاجة ولا كتخصصها بمعنى هاد الحاجة، ماشي كتعينها بالعين، معينة، هاد الحاجة المعينة، ولا كتكاركتيريزيها يعني كتكون مشخصة. هادشي اللي قدرت نوصل ليه بالعربية. كاركتيرستيك يعني الخاصيات ديال الحاجة. يلا نبداو، ما نتعطلوش بزاف، على بركة الله. قالك مثلا غندويو على لي زوبجي. كيقول لك désigner un objet que l'on voit. كتعين شي حاجة اللي كتشوفها بعينك. le moyen le plus simple d'identifier un objet، أهم حاجة باش تعرف un objet اللي كتشوفو que l'on voit et de le montrer d'un geste en utilisant les expressions suivantes. كتوريه مثلا شي حاجة كتشوفها بغيت غتوريها لي، مثلا كرة مثلا غتوريها لي كتقول لي regardez ça ou regarde ça par exemple. d'accord. ولا voilà la veste que je veux، مثلا غادي معها في الزنقة كتقول لي واو هاد الفيست هادي عجباتني، كتقول لي voilà la veste que je veux بغيتها. montre-moi ce disque là s'il vous plaît، كتقول لي مثلا وريني هاد الديسك هذا s'il vous plaît. ولا je prends cette bouteille là، غناخد هاد القرعة هادي د الماء غناخدها، هاياك je prends cette bouteille يعني كتعينها. d'accord. ces pommes là elles sont mûres، هاد التفاح عندك قاصحة صاحبي. ce pomme là elles sont mûres، كتبوزي لا كيسيون ces pommes là elles sont mûres، واش قاصح عندك التفاح؟ التفاح هذا واش قاصح؟ non celui là est trop grand، لا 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 هذا كبير. vous voyez. ولا كتقول لي je préfère celle-là، هاد الحاجة اللي حدايا، ou bien je préfère celle-ci، الحاجة الأخرى. d'accord. هادي باش كتعين كتوريه الحاجة اللي انت باغي. d'accord. pour être plus précis on peut désigner l'objet. باش تكون أكثر دقة كتقدر مثلا نوريو l'objet ولا نعرفو l'objet en indiquant l'endroit où il se trouve. ولا كتقول لي مثلا البلاصة فين كاين l'objet، كتقول لي مثلا celui de gauche celui de droite ou celle de gauche ou bien celle de droite ou bien celle d'en haut. مثلا لا هذيك الفوقانية، مثلا كتقول لي عطيني معاك كاس، لا ماشي هذاك celui de gauche هذاك اللي في اليسار، ولا celui de droite ولا celui de milieu ولا celle du milieu. فهمتي. c'est très intéressant تعرف هادشي. d'accord. نتوما جو كخوا راكم كتفرقوا بين gauche اللي هو اليسار، droite اللي هو اليمين، او دون او اللي هو الفوق، دون با اللي هي التحت، ميليو اللي هي الوسط. d'accord. قالك grâce à un adjectif utilisé comme substantif. اشني substantif؟ هي واحد الكلمه، سي ان نون ولا كلمه ولا جمله اللي كتعاونك باش كتشخص واحد الحاجه وكتعرف بها. مثلا كنقولوا لو فير، l'adjectif كنستعملوه باش ولا لو روج ولا لا بلانش ولا لو غران ولا كتبريسيزي. فهمتي. لو غران ولا لا بوتيت ولا لي غرو، لو بروميير ولا لا دوزيام à droite. d'accord. grâce à une petite description، ولا كتقدر تقول ليه مثلا une petite description، تعريف صغير مبسط على هذيك الحاجه. مثلا كتقول لي لو غران immeuble au coin de la rue، هذيك الدار الكبيره اللي في الشوكه راه هي هذيك. ولا كتقول لي لا petite maison verte près de la gare، هذيك الدار الخضراء اللي حدا لا gare. d'accord. قال لك très utile. قال لك مثلا كتقول لي un comme ça ولا deux comme ça، un de ceux-là ou la deux de ceux-là. Ces expressions sont très utiles lorsqu'on veut acheter quelque chose et qu'il y a un très grand choix. كتمشي مثلا تشري وكيكونوا بزاف ديال لي شوا، بزاف ديال الاختيارات عندك، مثلا في مرجان مثلا ولا في شي بلاصه مشيتي باغي تشري شي حاجه وكاينين بزاف ديال لي شوا. كتقولي مثلا ان كوم سا، كتقولي عطيني مثلا بحال هذا، ولا دو كوم سا جوج من هذا، ولا كتقولي ان دو سو لا، عطيني واحد من هادوك ولا جوج من هادوك.
d'accord. Ainsi, dans une pâtisserie, il y a souvent une grande variété de gâteaux dont on ne connaît pas les noms. كتدخل مثلا كتلقى بزاف ديال الحلاوي ديال لا كريم وما كتعرفش السميات ديالهم. داكور مي الفوي اللي كنعرفو الشيء الاخر ما كنعرفوش السميات ديالو. كتقولي مثلا جون فودري ان كوم سا سيل فو بلي. بغيت واحد من هذا الله يرحم باك. دونيمون دو سو لا سيل فو بلي. عطيني جوج من هذا عافاك. داكور هادي باش تعرف تنيش عليه وتقولي شنو يعطيك. كاين عاوتاني كاركتيريزي ان اوبجي كو لون نو فوا با. شي حاجه ما كتشوفهاش وغتقولها لي وغتعرفها لي. داكور. Dans ce cas, on est obligé d'utiliser un adjectif sous forme de substantif ou une courte description. La même chose. غادي نستعملو شي adjectif اللي كتعرفو ياك وكلمه كتبين لك هذيك الحاجه اللي بغيتي واخا ما كتشوفهاش. كتقولي مثلا le vert, la grande, la plus petite, اصغر وحده, les moins chers, les رخاص, les moins chers, celui en bois, هذاك اللي مصنوع من الخشب, celui avec le collier rouge, هذاك اللي فيه الكوليي rouge, celle que j'ai acheté, هذاك اللي كنت شريت, les disques que je t'ai prêté, هذوك الديسكات اللي كنت عطيتك اللي خليت عندك. donc les personnes بغيتي مثلا تعرف شي واحد pour désigner une personne que l'on voit, شي واحد اللي كتشوفو كتقولي مثلا voilà Jacques, ها هو سفيان, c'est Jack, ها هذا سفيان. كتقولي مثلا c'est le frère, c'est la sœur de Jack, هذه اخت جاك, هذه la sœur de Jacques. On peut aussi utiliser des adjectifs sous forme de substantifs. كتقولي مثلا le grand blanc, voilà le grand blanc, ولا la petite brune, هاي الشابة, هذيك الصغيرة الشابة الصغيرة جاية, ولا le barbu, أبو لحية, هذيك يقولوا عندنا, هو أبو لحية, le barbu. Et de courtes descriptions. وكتقدر même تقول des petites descriptions. تعريف صغيرة, كتقولي مثلا la dame aux cheveux bruns, هذيك المرأة اللي عندها شعرها قهوي, la dame aux cheveux bruns. ولا كتقولي la jeune femme au pull blanc, هذيك اللي لابسه pull بيض. داكوغ. ولا كتقولي le monsieur au costume gris, داك السيد راه هو لابس costume gris. le jeune homme aux cheveux frisés, frisé بمعنى مبوكلي, عنده الشعر مبوكلي. le jeune homme aux cheveux frisés. عندنا attention, des expressions comme le vieux, la vieille, le gros montrent peu de respect. مثلا ملي كتقول لي الغليظ, هذاك الشارف, هذاك اللحيه, le gros ولا داك الغليظ ولا الشارفه ولا, montre peu de respect pour la personne ainsi l'identifier. حشومه تقول لي هكاك بمعنى راه ça montre شويه بلي راك ما كتحترموش. on dira plutôt ممكن تكون في بلاصه هادشي كتقول لي le monsieur âgé, هذاك السيد اللي كبير في العاج, هكا كدوز مزيانه. ولا كتقول لي la dame aux cheveux gris, هي راه عرفناها شارفه ولكن عندها الشعر, قول لي gris, la dame aux cheveux gris. ولا le gros monsieur ما كتبينش بحال لو غرو, الا قلتي لي لو غرو بوحدو كتبان بحال كتنقص منه. لو غرو مسيو هذاك السيد اللي عامر تبارك الله. فوالا هي هكا. قالك pour caractériser une personne qui n'est pas présente, بغيتي تعرف شي واحد وهو ما كاينش, كتقولي مثلا on utilise une courte description ou l'adjectif sous forme de substantif. C'est la même chose. كتقولي مثلا le grand blanc qui porte des lunettes, على هذاك لو غران بلان, هذاك كبير, هذاك راه شاب كبير راه عنده نظاظر. ولا كتقول ليه لا جون ايطاليان كي اي اريفي هيير, هذيك الطالياني اللي جات البارح. فهمتي, هو راه ما كاينش حداكم وانت كتبغي تعرفوا لشي واحد, كتقول ليه لو جون نوم سامبا او غيشي 3. شتي هذاك راه هو هذاك اللي في الكيشي 3, هذاك راه الله يعمر هذا. كيقول لك attention, les expressions celui-là et celle-là utilisées en parlant d'une personne qui n'est pas présente ou une connote fortement péjoratif. قال لك اشنو المعنى ديال هادشي؟ بمعنى ملي كتستعمل celui-là ou bien celle-là,
راه سو سون دي كدوي على شي واحد اللي ما كاينش حداك، ou bien une connotation fortement péjorative. بمعنى connotation بمعنى كتستعمل واحد الكلمة اللي عندها معنى آخر مخبي، و péjorative غيكون عندها واحد السونس خايب، بمعنى ما عندكش معاه. فوالا مثلا كيقولك tu connais Jean-Luc Thibault، هذه السمية ديالو، كيقول لي celui-là je ne peux pas le supporter. صاحبي ما كنحملوش، ما كنقدرش نتحملو نجلس معاه. ولا كتقول لي et sa copine Claude oh là là celle-là ne parle pas. d'accord. فوالا هادشي اللي كاين في هاد الحلقه هادي. كنتمنى انكم شديتوا هادشي. حاولوا الله يرضي عليكم، حاولوا، راه كل مره كنقولها لكم، حاول هادشي اللي قلنا كامل طبقوا، هضر به، عامل به، تعامل به مع القراب ليك، مع اصدقاء ديالك، باش اللسان ديالك يتطلق. يلا اللي مازال ما تابونا راكم عارفين اش خاصكم ديروا. دمتم في رعايه الله، وما تنساش جيم كومونتير. على بروشين ان شاء الله.